نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له من يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به عليه الوبال والخسران على القدر. ثم نشهد أن سيدنا سيد عباداتنا أزاناتنا مكاناتنا رونة جدراننا سيدة قمة دوراننا هو الأزهر هو الأجدر هو الأكبر هو الأنور هو الأزور هو الأحدى هو الأجدى هو القروى هو العظمى هو الوسطى هو الأحمد هو الأكبر هو الأنور عاظما نظما غازما جزما عاظما عليلا شافعا عليلا وحدة جليلا ونازما قبيلا ومحمدا كبيرا على القدر. ثم نشهد أن سيدنا سيد حبينا رزقينا قزينا قزنينا مكينا مدنينا عربينا وزنينا وسفينا حسيما كاملا نصيبا جاملا عجيبا دامرا وسيما مقبلا قابل اللطف قابل الجزم قابل العلم قاتل الكفر بادي البشر ماذب النظر نازج الجزر أذوته الجادرة سنته الماهرة الجائرة البادرة النادرة النازرة عازما نزما غازما جزما عازما أليلا غاصبا بدرا سيدا بشرا هو القدوة عذبا إلى بالله إلى معراج أدما إلى معراج عزما ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ثم دنا ثم أزل ثم جزل ثم غزل ثم قزل ثم نزل. ثم نشهد أن سيدنا أحمد الأنبياء محمدا خير البشر قدم لنفسك ما استطعت من التقى إن المنية نازل بك يا فتى أصبحت ذا فرح كأنك لا ترى أحباب قلبك في المقابر والبلا إن أحسن الكلام كلام الله العلام كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل